السلام عليكم الخوت، مرحبا بي عاوتاني. ومرحبا بكم في لا فونكسيون جديده، اللي هي فونكسيون كوميرسيال. دونك غنبداو باول حاجه كما ديما اللي هي الديفينيسيون. دونك fonction commerciale, c'est l'ensemble des tâches commerciales sous forme des achats et des ventes faits par l'entreprise qui vise à la satisfaction des besoins de la clientèle et gagner un profit. قال لك سي دي فونكسيون كوميرسيال، هي واحد المجموعه ديال النشاطات التجاريه على شكل البيع والشراء. كديرها الشركه لجوج ديال الاسباب. السبب الاول باش انها تساتيسفي البوزوان ديال الكليان ديالها. الكليان ملي كنقول كليان كنقصد الشركات و دي بيرسون بارتيكولي بحالنا، لان الشركه ما كتعاملش فقط مع الكونسوماتور، كتعامل حتى مع الشركات. غير باش نكونوا واضحين ونوضحوا هاد النقطه. دونك satisfaire les besoins de la clientèle et gagner un profit، يعني باش كترضي الكليان ديالها وفي نفس الوقت كتربح واحد العاقه اللي هي اصلا هذاك الربح هو علاش داير الفيلم كامل. دابا ندوزو لوبجيكتيف دو لا بوليتيك دابروفيزيونمون. ملي كنقول بوليتيك ابروفيزيونمون يعني كنقصد بها سواء اشا دو ماتيير بروميير او لا اشا دو مارشانديز، لان الشركه شنو كتشري من غير هادشي؟ ما كتشري والو. اما كتشري ماتيير بروميير و الماتيريال باش تخدم اولا السلعه، كتكون سوا اونتربريز اندستريال اولا كوميرسيال. دونك كنشوفوا الاهداف ديال هاد البوليتيك دابروفيزيونمون. بوليتيك دابروفيزيونمون اصلا المعنى ديال الابروفيزيونمون هي فاز من لي فاز ديال السيكل ديكسبلواتاسيون. السيكل ديكسبلواتاسيون كيبدا بلابروفيزيونمون، يعني لاشا د ماتيير بروميير حتى كندخلوها للستوك. من مور هاد لا فاز دابروفيزيونمون كتبدا لا فاز ديال برودكسيون. لا فاز ديال برودكسيون كتبدا من السورسي ديال الماتيير بروميير حتى لونطري ديال برودوي فيني. ومن مور لا فاز ديال برودكسيون كتجي لا فاز ديال الديستريبيسيون. دابا حنا نشوفوا لا فاز دابروفيزيونمون اللي عندها العلاقه مع لا فونكسيون كوميرسيال، يعني الشراء والبيع. نبداو باول objectif lié à la quantité. L'entreprise doit prendre en considération la matière première qui va acheter pour produire un produit de bonne qualité qui correspond aux attentes et besoins des clients. مزيان قالك هنا الشركة كيخصها تاخد بعين الاعتبار المواد الأولية اللي غتشري. مزيان، هذه الاولى. علاش خصها تاخذ بعين الاعتبار الكاليتي او الجوده ديال هذه المواد الاوليه؟ لان بكل بساطه الا كانت الماده الاوليه ناقصه في الكاليتي راه حتى البرودوي فيني اللي غتنتج غيكون كاليتي ناقص. وإلا خدات ماتيير بروميير دو بون كاليتي راه حتى البرودوي اللي غتنتج غيكون دو بون كاليتي. D'abord, l'objectif الثاني هو sécurité. L'entreprise doit assurer la continuité de livraison, aussi de sécuriser des entrepôts et d'avoir une relation solidaire avec les fournisseurs. قال لك الشركة كيخصها تلعب على السيكوريتي ديال لي زونتروبو. لونتروبو شنو هو ملي كتجي الكاميو باش تخوي السلعة كتستاسيوني في واحد البلاصة اللي فيها كينزلوا السلعه باش كيدخلوها للديبو. الوغ هذيك البلاصه فين كتستاسيوني الكاميو كيخصها تكون سيكوريزي. ماشي مثلا الكاميو تجي والناس يبداو يخويو ويجيو الشفار يخويو الكاميو ولا يسرقوا ولا يتعداو على الناس الى اخره. ثاني حاجه هي انها خصها تسيكوريزي العلاقات ما بينهم ما بين الفورنيسور. خصها تكون مزيانه مع الفورنيسور ديالها، ماشي دير معاهم خايب. علاش؟ لان الفورنيسور يقدر الا تعطل عليك الشركه تاكل الدق. مثلا انا موالف كنشري ماتيير بروميير من عند لي فورنيسور. دوك لي فورنيسور مثلا اربعه ديال لي فورنيسور، ثلاثه منهم مازال ما وجدتش السلعه اللي كنشري من عندهم، واحد فقط اللي عنده السلعه. هذاك الواحد الا كنت انا مخاصم معاه ما يبغاش يفكني، دونك كنحصل، دونك الشركه غتخسر. هذاك الشيء علاش كيخصنا اسيوريو العلاقات ديالنا ما بيننا وما بين الفورنيسور ونحاولوا ما امكن اننا نقويوها. L'objectif الثاني اللي هو le délai. L'entreprise doit respecter le délai et rechercher de la diminuer. L'entreprise كيخصها ديما تشوف الديلي اللي قريب ليها. مثلا باغا تشري
بعد تشري شي ماتيير بروميير كيخصها شي فورنيسور اللي ما يطولش عليها في الديلي، يعني لا تعطل سيمانه، وهي براسها ملي تبغي تبيع ما كيخصهاش تعطل في لو ديلي، كيخصها حتى هي دير ليفريزون في الوقت. هادشي ديجا شفنا في لوبجيكتيف ديال البرودكسيون، يعني كيخصها تنتج في الوقت باش تبيع في الوقت باش تحترم. علاش؟ لان الا ما احترمتيش لو ديلي اولا الفورنيسور ما احترمش لو ديلي، ممكن انك الا دعيتيه يخلص بيناليتي دو غوطار. المهم ندوزو لوبجيكتيف الرابع اللي هو الكونتينيتي. لونتربريز دوا اناليزي لا سيتوياسيون فينانسيير دو فورنيسور بور اسيوري لا كونتينيتي. الشركه ديما كيخصها تعرف السيتوياسيون فينانسيير ديال الفورنيسور ديالها. علاش؟ باش او كان مثلا كنت كتعامل شي فورنيسور مع شي فورنيسور كيخصها تعرف السيتوياسيون فينانسيير، واش داك السيد زعما ماديا قادر انه يتحمل اولا قادر انه يزيد يكمل في خدمته لمده طويله اولا ما قادرش. باش حتى الا كان ما قادرش نكونوا عارفين بلي راه غيدير فايت. دونك مني داك الفورنيسور ديالنا يدير فايت كيخصنا نشوفوا فورنيسور جديد. دونك خصنا نقلبوا على الفورنيسور ديالنا احتياطا ما ربما الفورنيسور يدير فايت. دابا نشوفوا الكو اولا البري. il faut acheter une grande quantité pour minimiser les coûts à travers des réductions sous forme des remises et chercher des fournisseurs pour trouver un offre qui est intéressée. الشركه بطبيعه الحال كيخصها تشوف شي فورنيسور اللي كيعطي دي زوفر مزيانه. يعني مثلا شي فورنيسور اللي كيبيع ماتيير بروميير بثمن ناقص في السوق، هذه الاولى، وتكون الجوده متناسبه مع الكاليتي ديالنا ديال البرودوي ديالنا، هذه الثانيه. واهم شيء اننا نشريو كونتيتي كبيره ونحاولوا نشريو من عند فورنيسور واحد. علاش؟ لاننا ملي كنشريو بكونتيتي كبيره الفورنيسور كيعطينا واحد الغوميز، واحد التخفيض مزيان. هذه الاولى. ثاني حاجه ملي كنشريو من عند فورنيسور واحد كنغياليزيو معاه واحد الشيفر دافير مهم. علاش؟ لان كل فورنيسور في الاخر العام كيشوف شكون هو الكليان اللي شرا من عنده اكبر كونتيتي. هذاك الكليان اللي شرا من عنده اكبر كونتيتي كيعطيه واحد التخفيض بما يسمى الغيستورن. دونك حنا ملي كنشريو بكونتيتي كبيره ومن عند فورنيسور واحد كنضربوا عصفورين بحجر واحد، كناخذوا الغوميز وفي راس العام كناخذوا الغيستورن، يعني تخفيضات مزيان. دابا ندوزو لوبجيكتيف الخامس اللي هو الفليكسيبيليتي. قال لك il faut choisir un fournisseur qui peut s'adapter avec les changements de l'environnement. يعني كيخصنا نختاروا شي فورنيسور اللي فليكسيبل، يعني اللي كيتادابطا مع التطورات والتغيرات ديال لونفيرونمون. مثلا انا موالف كنشري هاد الماتيير بروميير، مثلا موالف كنشري من عنده كاليتي ناقصه، انا واحد الخطره حتى جيتها بكاليتي مزيانه. مثلا بغيت نصنع برودوي اخر ولا ما كيهمنيش، المهم انا بغيت كاليتي مزيانه. منين نقول داك فورنيسور انا بغيت الماتيير بروميير بكاليتي مزيانه ماشي بحال اللي موالف كتبيع ليا، ما خصوش يقول لي لا ومنين نجيبها لك وكيفاش ندير. خصو يكون فليكسيبل مع التغييرات، فهمتيني؟ صافي اون فوا نقول لي بغيت كونتيتي بكاليتي مزيانه يقول لي واخا ويمشي يدبر عليها، واخا ما تكونش عنده يمشي يشريها ويجيبها ليا. علاش؟ لانني غنولي فيدال بالنسبه ليه، نبقى ديما نشري من عنده. وهادشي اللي كاين لحد الان فهاد لي زوبجيكتيف. غنحبس الفيديو هنايا وغندير فيديو اخر نشرح فيه حوايج اخرين، حيت غنقسم هاد لي فونكسيون لي بارتي كيما موالف كندير، لان جيت ندير فيديو واحد نجمع فيه كلشي ونطول عليكم بزاف ويجيكم الملل ونضركم في راسكم. يلا تهلاو الخوت، ميعادنا في فيديو اخر. ما تنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب وزر الجرس باش تتوصلوا بالجديد، وكذلك ما تنساوش تزوروا الموقع ديالنا اللي هو www.bkeconomy.blogspot.com، كذلك الباج ديالنا فيسبوك بيكا ايكو 93، وكذلك جوجل بلس بيكا ايكو. وبهذا نكونوا سالين الفيديو ديالنا في حلقة قادمة ان شاء الله.